إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، هذا هو المجلس 44 من مجالسنا في التعليق على كتاب معارج القبول شرح سلم الوصول للشيخ العلامة حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى. نعقده هذه الليلة ليلة الأحد الموافق 17 من شهر صفر من عام 43 ربيع الأول. شفت أنا كم وخرتكم بشهر. نعم، في الموافق 17 من شهر ربيع الأول من عام 43 و400 وألف، والموافق 23 من الشهر العاشر من عام 21 و2000 نصراني. نستهل هذا المجلس بحمد الله وشكره على أن مطرنا بفضله سبحانه وحده لا شريك له، فمطرنا بفضله سبحانه وأغاثنا الله عز وجل بهذه الأمطار، ونسأل الله جل وعلا أن يزيدنا من فضله وأن يغيثنا غيثا مغيثا سحا طبقا مجللا نافعا غير ضار، ونسأله جل وعلا أن يجعله بلاغا إلى حين. وهذا يدعونا إخواني إلى شكر الله عز وجل بالعمل، كثرة التضرع إلى الله عز وجل والمسكنة لديه سبحانه، وإظهار الافتقار والحاجة، وألا يزهد المسلمون في دعاء الله عز وجل بأن يزيدنا من فضله، فإن الله عز وجل يده ملأ سحاء الليل والنهار لا تغيضه نفقة سبحانه جل وعلا، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: فلنلح جميعا بالدعاء في صلواتنا وفي خلواتنا أن يغيثنا الله عز وجل، فإن الأمر في الحقيقة خطير والجفاف قد طال، ولا بد للمسلمين أن يظهروا هذا الافتقار والمسكنة وطلب الحاجة من ربنا تبارك وتعالى.